اقول لك، وين وصلت بالتكبيس؟ ام قلبك. لا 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 لا، شو هذا الجواب الغير متوقع؟ لا. خل اقوم اطلع من ال live. عايزين شي شباب بنات؟ احبك واللي يحب بلوه، وين الله وقسمت تروح يم عيونك الحلوة، وقعدك بالطشت مرات واغسل اني بيدي شو اسمه الشعرات، امشط لك مشط ما مر، وطبقت لك حتى البيت مرمر، المكناسة ماكو بعد مرمر، ماسحة وتمسحينها بيدك علي. ورصعات ورصعات، انا احب ولولو. الوجه مالك ورصعات، انا احب ولولو. انا احب الوجه مالك ورصعات. شلون تقولي لي ادخل بقلبي ورصعات؟ انا بلياس صرت مثل شارع متروس طسات، ياهو اللي يجي من يمي يتعثور. وانت ياهو اللي تجي من يمك تتغزل بيها، مو تتعثور. انت بس أقول سؤال لك شو وقت شغلة يا انت رحمة. سؤال، انت شو وقت راح يعني شو وقت تحس انه انت باكتفاء؟ شو وقت تكتفي؟ ها؟ شو وقت تكتفي؟ من تصيرين حلالي. اقول لكم شنو الشارب اليوم؟ واخذ جرعة رومانسية وحنان زايد عن اللزوم. خير صارين؟ لا مستحيل، يخاف مو اني، يخاف غيري، يخاف مأثر على أقول لك- ال orange. اقول لك شغله. ها، قول. جديات، انا قبل يعني ما كان عندي ايمان بالحب وهاي السوالف. كنت اكره، ما اكره شيء اسمه حب، يعني اكره، ما عندي ثقة بيه، اضوج منه. إيه، وهسه؟ بس لما صادفتك انت، لما صادفتك وتعرفت عليك وصار لنا فترة، صدق قمت اكره الحب. هو ما كان عنده ايمان، هسه حاليا طلع من الدين الاسلامي. لا لا لا، عندي ايمان، تعرفت على واحدة اسمها ايمان بالجديد. شفتوه؟ يا هاي هي هاي. شكو شكو، ولا يقدر يلعب جولة براسه، حاط مدة دقيقة.